السلام عليكم يا وليد، شلونكم نادي سمند العراق؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله مرتاحين. اليوم ان شاء الله راح اوضح لكم شلون نطلع المروحة من غير ما نكسر الريش. خوش، والفائدة ان شاء الله للجميع. هذا الشعار، وما كنا نذكر مضغوطين او ما مضغوطين. خوش، احنا همنا فائدة الجميع. انا الشباك فاتحة مخرج. خوش عيني، على مود سرعة الفيديو. توخر الشباك فتح انت. هاي اول شغله. الشغلة الثانية تجي للمروحه. هذا عندك beam هنا، شوفه لان اللي بيامه هذا ال beam توخره شوية. ركز على ال beam، درنفيس صغيرون طب اكو فتحه هنا. خوش، تبتشه طلع ال beam. من طلع ال beam ايش راح تسوي؟ على كيفك بس شوية مسايس، طلعت الريشة. بعد شغله، اذا ما طلعت عندك من هاي الفتحة، انا من هنا هاي مخرها، اذا ما طلعت تفتح عندك هذا البرغي وهذا البرغي، راح ان شاء الله هذا الكفر تطلع من عند المروحة من هناك. خوش عيني، هاي المروحة طلعناها من غير ما تكسرها ولا تتعب عليها ولا ايش، ونرجعها وانا بخدمتكم. نفس الشيء هم تترجعها على مكانها. يعني ونفس البيم ترجعه. لا تنسون نادي سمند العراق. خوش، لعيون الولد كلهم ولا يهونون. حسين ابو الطيب، ناطق العقيلي، احمد ابو نمر التميم الغالي، سيد امجد الزاملي، وسام التميمي، محمد الخفاجي. هاش عيني، وخادمكم انا ابو حسن فتلاوي. لا تنسون نادي سمند العراق. اودعناكم.